بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. هذه صفحة من صفحات الرسالات. نوح عليه السلام أول رسول أرسله الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض. بدأ الله تبارك وتعالى قصته هنا في هذه السورة، سورة الشعراء، ببيان تكذيب قومه له. قال جل وعلا: كذبت قوم نوح المرسلين. بهذه البداية للقصة، وذلك أن السياق هنا في هذه سورة الشعراء هو بيان أن أكثر الذين أرسل إليهم الرسل كذبوهم، مع وضوح الحجة وبيانها. وكان هذا تسهيلا على النبي صلوات الله وسلامه عليه، الذي شق عليه وكبر عليه جدا تكذيب الناس وابتعادهم عن الدين القويم الذي أرسل به. وقال له الله تبارك وتعالى في مقدمة هذه السورة: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، لعلك قاتل نفسك حزنا وأسفا وغما وهما، ألا يكون الذين أرسلت إليهم جميعهم يؤمنون. ثم أخبره الله تبارك وتعالى عن هذه الرسالات، عن إخوانه من الرسل الذين أرسلوا، وأنهم مع اتيانهم بالأدلة القوية، بالحجج الباهرة، بالمعجزات الباهرة، فإنهم مع ذلك قد جوبهوا وقوبلوا بالتكذيب والعناد، وما كان أكثرهم مؤمنين. كذبت قوم نوح المرسلين، إخبار من الله تبارك وتعالى بأن قوم نوح كذبوا المرسلين. وقال تبارك وتعالى: المرسلين، والله أرسل فيهم نوح فقط، لكن تكذيب نوح تكذيب لكل رسل الله تبارك وتعالى. فإن هذا الرسول هو فرد من أفراد، كلهم أصحاب رسالة واحدة ودعوة واحدة، فتكذيب واحد منهم تكذيب للجميع، فهم مكذبون لكل رسل الله تبارك وتعالى بتكذيبهم رسولهم صلوات الله وسلامه عليه. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. اذكر إذ قال لهم أخوهم نوح، وقول الله تبارك وتعالى أخوهم بيان أنه منهم، فهو من القبيلة ومن الأمة ومن الشعب، يعرفونه بلغته بمبدئه، يعرفون مخرجه مدخله، فهو منهم. وبالتالي يمكن أن يختبروا دعوته ويعرفوا حقيقة أمره.
إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون، دعوة إلى يعني الإيمان بهذا الأسلوب، أسلوب العرض وليس الفرض. ألا التي هي عرض، تتقون العذاب، تتقون يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى، تخافون ربكم سبحانه وتعالى حتى يعني تتقوا عذابه فتؤمنون به سبحانه وتعالى وتستجيبون لأمره. ألا تتقون إني لكم رسول أمين، إني تأكيد لكم رسول منه سبحانه وتعالى، من الله تبارك وتعالى، وأمين صادق مؤتمن على وحي الله تبارك وتعالى، وأمين لكم لا أخونكم. فالأمين لا يخون، يعني لا أخونكم ولا أغشكم، فأنا ناصح لكم، إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعوا. هذه الرسالة، يعني هذا هو مضمون الرسالة، اتقوا الله وأطيعوا. اتقوا الله، خافوه سبحانه وتعالى، اجعلوا وقاية حماية لكم من عذاب الله تبارك وتعالى، وأطيعون فأنا رسوله الذي أرسله إليكم. وما أسألكم عليه من أجر، ما أسألكم على تبليغي لهذه الدعوة والتي فيها رشدكم وفلاحكم وفوزكم وأكبر نجاح لكم، تحققون أكبر مطلوب، أكبر من كل مطلوبات الدنيا، ولا أخذ عليها أجرا، لا أخذ منكم أجرا على هذا حتى تظنوا أن لي غرض أو أن هذا يكون حمل يكلفكم فيصدكم عن يعني طاعة الله تبارك وتعالى. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أجري في تبليغ هذه الرسالة وفي تحمل ما أتحمله في سبيلها من رب العالمين سبحانه وتعالى الذي أرسلني. رب العالمين خالقهم وسيدهم سبحانه وتعالى. العالمين كل هذه العوالم، كل ما سوى الله تبارك وتعالى عالم، والله تبارك وتعالى هو ربها، لأنه هو خالق كل شيء سبحانه وتعالى. فاتقوا الله وأطيعون، تأكيد للأمر، وكذلك إعادة له لهذا المكث الطويل الذي عاش فيهم يكرر على يعني أسماعهم الدعوة بأنه هذه الرسالة، اتقوا الله وأطيعون. فانظر، نحن الآن أمام رسول يدعو قومه دعوة طاهرة تحمل كل معاني الخير والبر والصلاح بهم، وهو رجل صادق أمين يعرفونه، أدلتها قائمة أنها رب العالمين هو الذي يعني أرسله، خالق هذا الكون كله. وانظر بعد ذلك الرد السيء من هؤلاء العميان المجرمين. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. أنؤمن بالسؤال هنا، سؤال همزة الاستفهام، أنؤمن لك واتبعك الأرذلون، يعني يستنكرون هذا، فبدلا من أن يناقشوا حجته وأن يعرفوا هدفه ومقصده، قالوا كيف نؤمن لك نصدقك واتبعك الأرذلون، أتباعك الذين يعني قد سارعوا إلى الدخول في دينكم الأرذلون. الرذالة هي السفالة وسوء الخلق، ونسبوا الأتباع نوح عليه السلام إلى قلة يعني الأدب وسوء الخلق والسفول في المجتمع، وذلك أنهم رأوا أنهم من الفقراء ومن كما هم يعني في بداية الأمر دائما أتباع الرسل يكونون من فقراء الناس، وظن هؤلاء المتكبرون المتعجرفون أن كل يعني فقير وكل ذي حاجة من طبقات الناس فإنما الفقر يصاحب سوء الأخلاق، وهذا ليس يعني بضرورة مصاحبة الفقر وكون الإنسان ليس من علية القوم، وإنما يعني من أسافلهم من الخدم ومن السوقة أن يكون
من يعني أراذل الناس أخلاقا. فقالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون؟ فقال لهم نوح عليه السلام قال وما علمي بما كانوا يعملون. قال وما علمي بما كانوا يعملون، ليس لا أعلم حقيقة قلوب الناس ولا حقيقة أعمالهم، إنما لي ظاهرهم، وهؤلاء قد يعني سارعوا ودخلوا في الإيمان، وليس لي أن أطردهم، إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. حسابهم بعد ذلك في الآخرة على الله تبارك وتعالى ولو أحاسبهم، وليس مطلوبا مني أن أفتش وأنقب عن كل من دخل في هذا الإيمان وأرتضي وآخذ من يروق لي ومن لا يروق لي لا أخذه. لا، هذا إنما أنا رجل مبلغ رسالة الله تبارك وتعالى، وكل من سرع إليها وكل من دخل فيها فقد دخل في رحمة الله تبارك وتعالى، وإن كانت له دخيلة وغير هذا الذي يظهر منه فهذا حسابه عند ربه سبحانه وتعالى يوم القيامة. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وتعلمون الحق لعلمتم أن حساب الجميع عند الله تبارك وتعالى، وأن الرسول ليس من مهمته أن يحاسب الناس، وإنما كل من يعني أعلن الإسلام والدخول في الدين فيجب أن يقبله على ظاهره ولا يفتش في يعني قرارة نفسه. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين. كأنهم طلبوا منه أن يطرد هؤلاء حتى ربما أنهم يدخلوا في دينه، كالشأن تماما الذي صنعه يعني كفار قريش مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، فقالوا له اطرد هؤلاء لا يجترئون علينا. يعني إذا أردت أن نجلس لك وأن نسمع منك فاطرد هؤلاء عنك. فقراء المسلمين، فقراء الصحابة الذين يعني سارعوا إلى الإيمان بالنبي صلوات الله وسلامه عليه في مكة. فقال الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وأمره ربه بعد ذلك أن يصبر معهم فقال واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. فنوح قال لقومه وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. إن أنا في حقيقة الأمر رسول إلا نذير مخوف، أحمل النذارة، نذارة من الله تبارك وتعالى، والنذارة هي الإخبار بما يخيف. إن أنا إلا نذير مبين، بين واضح، هذه الذي أرسلني الله تبارك وتعالى فيه، فأنا نذير لكم مخوف لكم من عقوبة الله تبارك وتعالى. انظر، لم يناقشوا أمر وعند ذلك قفلوا الباب على أنفسهم فقالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. فقدوا الحجة، فقدوا يعني منطق يقابلون به هذه الدعوة الصريحة الواضحة للإيمان، فلجأوا إلى بطشهم وإلى عنادهم وكبرهم وجبروتهم، ورأوا أنهم أكبر وأعلى وأقوى من نوح ومن معه، فهددوه بالرجم، أسوأ أنواع القتل. قالوا لئن لم تنته يا نوح، أي عن دعوتنا وإظهار هذا الذي تدعو إليه لتكونن من المرجومين. لتكونن بالتأكيد من المرجومين الذي نرجمك نضربك يعني بالحجارة حتى الموت. اشتكى نوح بعد ذلك بعد أن قفل الباب، هنا باب في وجهه على هذا النحو، وعاند قومه على هذا النحو، فلجأ إلى الله تبارك وتعالى قال ربي إن قومي كذبون. ربي يا ربي، دعا الله تبارك وتعالى واصفا الله تبارك وتعالى باسم الرب، فهو الرب السيد الحاكم سبحانه وتعالى الحكم. ربي إن قومي كذبون، إن قومي الذي أرسلتني إليهم كذبوني. اتهموه بالكذب وقالوا له هذه المقالة، فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فافتح بيني وبينهم فتحا، الفتح الحكم، الفتح الحكم، كما في قول الله تبارك وتعالى إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. تستفتحوا وتطلبوا الحكم من الله تبارك وتعالى فيما بينكم وبين النبي فقد جاءكم الفتح. فافتح بيني وبينهم فتحا، يعني احكم بيني وبينهم بحكمك
ونجني ومن معي من المؤمنين، ونجني ومن معي من المؤمنين. طلب نجاته وطلب نجاة الذين آمنوا معه من المؤمنين من العقوبة الإلهية التي ستحيق وتنزل بهؤلاء الكافرين المعاندين الذين ردوا رسالة الله تبارك وتعالى وهددوا رسوله على هذا النحو بأنه إن لم ينتهي عما يقول فإنهم سيرجمونه. قال جل وعلا: فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. فأنجيناه رب تبارك وتعالى ومن معه أي من المؤمنين في الفلك السفينة المشحون بصنوف الطير والحيوان كل ذي روح، لأن الله تبارك وتعالى أمره أن يأخذ من كل زوجين اثنين، من كل دواب بهذه الأرض أن يأخذ منها زوجين ذكر وأنثى، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد أذن بإغراق الأرض بمن فيها، بإهلاك هؤلاء المجرمين كلهم بمن فيهم، وإهلاك الأرض كلها، وإنجاء نوح ومن معه من المؤمنين فقط، وتبقى يعني هذه بذور الخلائق كلها مجموعة هنا ذكر وأنثى ذكر وأنثى من كل زوجين اثنين، حتى تقام حياة جديدة على أرض نظيفة بعد أن يطهرها الله تبارك وتعالى من هؤلاء الكفار. قال له الله تبارك وتعالى: فاصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. استوت السفينة بعد ذلك ونزلت على منزل مبارك، ونشأت حياة أخرى للإيمان، وأهلك الله تبارك وتعالى يعني هذه الموجة العاتية من هؤلاء الكفار، وطوى الله تبارك وتعالى صفحته، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد كتب هذا. قال: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابد. سيرث الأرض الأقوام الصالحة، يهلك الله تبارك وتعالى الظالمين ثم يبقي الله تبارك وتعالى أهل الإيمان. قال الله تبارك وتعالى في ختام هذه الصفحة من صفحات يعني الرسالات، قال جل وعلا: ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك هو العزيز الرحيم. هذه اللازمة التي يذكرها الله تبارك وتعالى بعد كل يعني قوم من هؤلاء، بعد كل رسالة من هذه الرسالات، بعد أن أغرق الباقين كلهم، بعد إنجاء الله تبارك وتعالى الفئة المؤمنة في السفينة، قال: فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. أغرق الله الباقين، كل الباقين على الأرض. إن في ذلك لآية، في ذلك هذا الذي قصه الله تبارك وتعالى آية، دلالة واضحة على أن الله تبارك وتعالى هو العزيز الرحيم، وأن كل رسول قد جوبها بالتكذيب، وأن أكثر الذين كذبوا به كانوا أكثر كثيرا من الذين آمنوا به، فإن نوح لم يؤمن معه إلا قليل، كما قال الله تبارك وتعالى: ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم، أكثر هؤلاء الذين أرسل إليهم نوح، مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الغالب سبحانه وتعالى الذي لا يغلبه أحد، الرحيم. بعد هذه الصفحة نشر الله تبارك وتعالى لنا صفحة جديدة من صفحات يعني الرسالات، فقال جل وعلا: كذبت عاد المرسلين. نفس يعني التقديم، أول يعني الافتتاح لكل صفحة إعلان من الله تبارك وتعالى بأن عاد كذبت المرسلين. عاد قبيلة عربية كانت تسكن في هذه الجزيرة، في جنوب الجزيرة في الأحقاف. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف، صحراء الأحقاف، وهي صحراء معروفة في آخر الجزيرة في أماكن الربع الخالي وما حوله. كذبت عاد المرسلين. قال الله تبارك وتعالى: المرسلين، وإن كان الذي أرسل إليهم هو أخوهم هود عليه السلام، لكن تكذيب هود تكذيب لكل المرسلين.
تكذيب لكل الرسل الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى، فإن دعوة الرسل واحدة. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون، قال لهم أخوهم ابن قبيلتهم هذا منهم ألا تتقون، ألا تخافون الله تبارك وتعالى وتتقونه. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين. إخبار لهم، تعريف بنفسي أنا رسول أمين، أمين صادق مؤتمن، لا أغش، لا أغشكم، بل أنا ناصح لكم، إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعوا. خلاص الرسالة، خافوا الله تبارك وتعالى وأطيعوني، أنا رسول الله. وما أسألكم عليه من أجر، لا أسألكم على تبليغي لهذه الدعوة وقيامي بها وتعليمكم لها أي أجر على ذلك، فأجري على الله سبحانه وتعالى. والله تبارك وتعالى قد جعل الرسل على هذا النحو حتى لا يشك في نياتهم وفي إخلاصهم، فيقال إنهم ما طلبوا ما دعوا بهذه الدعوة إلا يريدون من الناس منفعة مادية، مال أو جاه أو سلطان. لا، ما أسألكم عليه من أجر، أي أجر، سواء كان هذا الأجر في صورة نقد أو في صورة منفعة من المنافع، أي أجر ما سألتم. إن أجري إلا على رب العالمين، أجري على تبليغ هذه الرسالة وحملي ما أحمله في سبيلها على رب العالمين الذي أرسلني سبحانه وتعالى. ثم قال لهم أتبنون بكل ريع آية تعبثون. سؤال كذلك للإنكار، أتبنون بكل ريع، الريع هو شق الجبل، آية في البناء، تعبثون كان من سفاهتهم أنهم يبنون للبناء، يعني يبني الإنسان ليسكن لينتفع بهذا البناء، أما أن يبني آية فخمة في البناء لمجرد يعني البناء ولمجرد يعني كأنه الفن للفن، ففن البناء لمجرد البناء ولمجرد إظهار مقدرتهم وعلوهم وحذقهم. أتبنون بكل ريع آية تعبثون، عبث، ضيع وقت وضيع عمر وضيع مال. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، وتتخذون مصانع يعني لصناعاتكم كأنكم مخلدون في هذه الدنيا، تعملون ليس لأعماركم وإنما لأعمار لأجيال أخرى قادمة، فكأن عيشكم ليس لأنفسكم وإنما كأنكم ستخلدون في الدنيا خلودا يعني لا ينقطع. يعني اعملوا فقط لمقدار هذه الحياة التي تعيشونها، ولا تبنوا وتعملوا هذه مصانع لتصنعوا لأجيال، مو لأجيالكم، بل تظنون أن هذا مخلدكم وأنكم باقون في هذه الدنيا بقاء لا ينقطع. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، وإذا بطشتم جبارين. أنكر عليهم من جملة ما أنكر كذلك أنهم إذا غلبوا عدوا لهم بطشوا به بطش أهل الجبروت والقوة، يعني أذلوهم إذلال، وذلك أنها كانت قبيلة قوية في بناء أجسامها، كما قال جل وعلا إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. كانوا عمالقة وأهل قوة وأهل شدة وأهل ضراوة، وكانوا إذا غلبوا غيرهم أذلوهم غاية الإذلال. وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون، فاتقوا الله وأطيعون، خافوا الله تبارك وتعالى وأطيعوني أنا رسول الله تبارك وتعالى إليكم. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، اتقوا خافوا الله تبارك وتعالى الذي أمدكم بما تعلمون من الخيرات. وقوله بما تعلمون يعني يدخل في علمكم من هذه الخيرات العظيمة التي أمدكم بها. ثم قال أمدكم بأنعام وبنين، أمدكم بأنعام من الإبل والبقر والغنم
بشقيها، وبنين، بنين ذكور. هذه الذكور يقومون يعني مع يعني الذكر يقوم بالكسب والعمل، ولذلك هو أحب إلى يعني أبويه من الأنثى التي تكون غالبا يعني عالة على يعني في كل أوقاتها. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون، جنات بساتين وعيون ماء تجري. فالله تبارك وتعالى هيأ لكم يعني هذه يعني حياتكم على هذا النحو، فأمدكم بهذه النعم العظيم. انظر كيف بين لهم تصرفاتهم السيئة في عبادتهم غير الله تبارك وتعالى، وفي عبثهم بالأموال، وعبثهم بالبناء، وبنائهم للحياة كأنهم مخلدون فيها، ثم ذكرهم بنعم الله تبارك وتعالى فيما خلقه لهم من الأنعام، وما رزقهم بالبنين، وما أعطاهم من الجنات وعيون. ثم قال لهم إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم في يوم القيامة. انظر هذه الموعظة البليغة والدعوة الناصعة الواضحة والبيان العظيم، وانظر ماذا قابلوه به. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. سواء علينا يعني لا نتبعه، أوعظتنا الوعظ بما بينت لنا من هنا وحذرتنا من العقوبة الإلهية في الآخرة، وبينت فساد ما يعني نعمله وزجرتنا عنه. كل هذه معنى الموعظة. يعني إذا وعظت بهذه المواعظ أم لم تكن من الواعظين، فهذا بالنسبة إلينا سواء، تقول أو لا تقول. إن هذا إلا خلق الأولين، إن هذا الذي نحن عليه إلا خلق الأولين، أخلاق آبائنا وأسلافنا الأولين، ونحن نسير على سيرته ومنهجه. وما نحن بمعذبين، ليس هناك يعني يوم قيامة نوقف فيه ونحاسب فيه ونسأل فيه ونعذب فيه. وما نحن بمعذبين، ليس هناك من يعذب. طبعا هذا أكبر يعني صور التكذيب. قال جل وعلا فكذبوه فأهلكناهم. كذبوا رسولهم هذا التكذيب وردوا مقالاته قالهم هذا الرد. قال جل وعلا فأهلكناهم. هنا طوى الله تبارك وتعالى صفحتهم بهذه الكلمة فأهلكناهم، وقد فصل الله تبارك وتعالى يعني إهلاكهم في آيات أخرى في القرآن. قال فأرسلنا عليهم الريح العقيم. أرسل الله تبارك وتعالى عليهم الريح العقيم تسفي عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. قال فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهؤلاء المتجبرون في الأرض الذين كانوا يقولون يعني من أشد منا قوة، يروا أنهم أشد الناس قوة وأنه لا مجال لقلعهم من هذه الأرض. قلعهم الله تبارك وتعالى فيها بريح جعلها تسفي عليهم حتى جففتهم وأسقطتهم، وكانت تدخل على كل إنسان في قعر داره، ولو كان في وسط جبل تدخل إليه. قال جل وعلا فأهلكناهم إن في ذلك لآية. إن في ذلك الذي ذكره الله تبارك وتعالى من إهلاك هذه الأمة العظيمة والقبيلة العظيمة قوم عاد قوم هود آية. ثم قال جل وعلا وما كان أكثرهم مؤمنين. يعني ليس أكثر الذين أرسل فيهم هود عليه السلام مؤمنين، وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الغالب سبحانه وتعالى الرحيم بعباده المؤمنين. نفس الخاتمة التي يختم الله تبارك وتعالى بها كل صفحة من صفحات يعني هذه الرسالة في هذه السورة. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.